السلام عليكم، واش راكم؟ اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو راح نوريكم طريقة تحضير biscuit roulé. عندنا 4 حبات بيض، عندنا 120 غرام فرينة و120 غرام سكر. نبداو نكسرو 4 حبات بيض. بسم الله. هكذا 4 حبات بيض تاعنا، نضيفو عليهم 120 غرام كما قلنا سكر، دوكا نروحو للباتور حتى يطلع. غرفة ولا سباتول هكذا كيفاش خرجت تتبيض، ومن بعد غرفة ولا سباتول ندخلو الفرينة تاعنا بالعقل بك هكذا، نديرو شوية وبعد من التحت هكذا تدخل غير بالعقل. هكذا هكذا باش ما تعاودش طيح لنا، غير بالعقل برك من تحت للفوق هكذا بهاد الطريقة. هكذا نكملو اللي قعد هكذا. هكذا غير بالعقل توجور من تحت للفوق. هكذا نوجدو، نجيبو السنيوة تاعنا بعد ما درنا لها papier cuisson هكذا، ونفرغو لها هكذا. هكذا كما راكم تشوفوا نطاليوها مليح، وال four تاعنا نكونو وجدناه من قبل وما 20 دقيقة من قبل على 180 درجة. ندخلوها نطيبوها ونعاود نولي لكم ان شاء الله. هايديك بعد ما طابت biscuit roulé تاعنا طاب هكذا. واش نديرو؟ نقلبوه فرشو طرشون يكون من الدي plus papier cuisson هكذا من الفوق. نحيو ال papier تاعنا بالعقل بك. هكذا غير بالعقل بك. ونبدا ندورو. هكذا باش تبان لكم هكذا، ندورو غير بالعقل باش ما تكسرش هكذا، ما تزيروش surtout ما تزيروش هكذا. خلوه واحد نص ساعة هكذا يشد هاد la forme هادية، وبعد نعاود نوليكم باش نحضروه هكذا. بعد ما خليناها reposات نص ساعة في ال torchon، نعاودو نحلوها في سنيوة هكذا، بريباريو الماء والسكر شربات، ونشربوها بال pinceau باش ما تجيناش بزاف ناشفة. هكذا شربوها باش تجيكم بنينة، تحسوا بلاكم تاكلوا صح roulé. من بعد انا درت زوج هكذا، وحده وبعد نديرها لكم بالمعجون، وهذه نديروها بالشوكولا هكذا. وبعد كي نبريباريوهم كامل نوريكم les modèles اللي درتهم هكذا. نغلقو غير بالعقل ما تزيروش عليها. هكذا غير بالعقل. هذه نديرو لها نطاليوها بالمعجون abricot هكذا. كل واحد باش يحب يدير لها لداخل، واحد وال goût تاعو. دوكا هكذا نعاودو نروليوه، ما تزيروش بك غير بالعقل هكذا، غير بالعقل بك مع الاول خدمنا la forme غير بالعقل. كما راكم تشوفوا هكذا. دوكا نروحو لطريقة كيفاش نزينوهم، كل واحد واش يحب يديرهم من الفوق. نجيبو sucre glace تاعنا هكذا صفايه، ونبداو طريقة التزيين. نحيو قطعة غير بالعقل. هذا تاع الكوتي. من بعد نزيدو نقطعو هنايا ال fruits confits من الفوق. نديروهم في طبسي ولي كيسات ونعاودو نولو ليكم. هكذا les roulés تاعنا وجدو، درنا quelques modèles هادو لداخل درنا لهم المعجون من الفوقا des fruits confits، وهادوما درنا لهم الشوكولا لداخل ومن الفوقا درنا لهم la gelée amandes effilées. وهادو كيف كيف درنا لهم الشوكولا من الداخل من الفوقا la gelée، وزدنا درنا les rayures بال chocolat هكذا. وهادو بالمعجون abricot من الفوق ب sucre glace، دارلهم نص نص كما راكم تشوفوا. Et les fruits confits. إلا عجبكم الفيديو اشتركوا بالقناة، ديرونا like وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. ما بقى لي غير نقولكم صحتكم، ولا فيديو واحد اخر. تهلاو في روحكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.